مقطع شو اسمه؟ صدق اذى العوائل هذا الانترنت، وتريد تسوي صفحة اليوم بالبيت. بنات البيت سووا شارت وشات، وللستة الصبح على الفيس سهرانات، رمي الجيران هن جابنا ومكنكات. كانت ورقة بيضة الصخمة سمعتها، خذت صورة وللكبد على الخاص رسلتها، والكبد على العام ناشر طلع صورتها. بنات البيت خربا من حشا الزينات، من كلمة فديته وذيك القروبات. شغل ما قضلنا وليش تعبانات، وحدة تقلبوها من الشغل مليت. ابوهن للشغل يتوكل ويمشي، وهن بدون علمه يشترن كل شي. يردن كك خزينة واللبس فتشي، وانا قصد النصيحة لهالشعر سويتها. بنات البيت عذرا انا جاي انصح، اخيت ورتبين الخطأ من الصح. ترى ما خلى عند اخلاق ما يتوفق ويربح، وانا ارجل معذرة وعذروني لا زليت. نعم.